سيبنا شويه كده بقى من الكريب والبيتزا. النهارده احنا في مشويات لغم، تعالى بقى ناكل اكل حرش، كبده وسجق وحوش. تعالى نشوف بيقول ايه. بصوا المنيو عندهم 9 اصناف بس: كبده وسجق وكفته وطرب وشيش وكباب وحواوشي وحوشه جبنه حواوشه لحمه وسجق. فتعالى نطلب المنيو كله. نبدا اول حاجه كده بالسندوتشات. هو المنيو فيه 6 سندوتشات و3 حواوشه بس الكباب مش موجود. فتعالى نبدا كده واحد واحد واقول لكم اسعار كل حاجه. تعالى نبدا اول حاجه كده بالكفته. احلى حاجه ان هو كده في عيش لبناني بصراحه، وريحه الشوي حكايه. ده سعر الكفته 22 جنيه. تعالى كده بقى ندوق. طلع الكفته ما فيهاش غلطه. تاني حاجه كده بقى بالسجق كده المشوي، ده سعره 22 جنيه. تعالى كان دوبه بيقول ايه جامد، ده انا بعشق السجق المشوي حكايه. تعالى بعد كده بقى الكبده المشويه برده معموله برده على الفحم، ده سعره 25 جنيه. عنده الكبده كده حرقه شويه، بس انا عامه بحب الكبده اللي معموله في طاسه والكلام ده، بس دي طعمها مظبوط يعني، التوابل اللي فيها كل حاجه مظبوط. تعالى نخش كده بقى على الشيش والطرب. ده اول حاجه كده الشيش، سعر الشيش ده 35 جنيه. حلو الشيش، انا حبيت طعم الشيش. هنبدا كده بقى اخر حاجه بقى الطرب، ده سعره 35 جنيه. الطرب ده طعمه دسم جدا، فعايز اقول لك لو انت ما بتحبش الحاجات الدسمه مش هيجي معاك. تعال نخش كده بقى على الحواوشي. بص واحده واحده، ده كده الحواوشي الجبنه، ده الحواوشي اللي هو السجق واللحمه، ده الحواوشي اللي هو العادي. تعال لكم اسعار كل حاجه كده بقى وندوق. اول حاجه كده الحواوشي العادي ده سعره 30 جنيه، بصراحه كميه اللحمه حلوه فيه. تعال ندوق بقى، كميه اللحمه جامده بصراحه. تعال نبدا كده تاني حاجه بقى اللي هو الحواوشي جبنه، ده سعره 40 جنيه. ما ندوقش اي حاجه لحد دلوقتي بالطحينه، عشان لما ادوق كل حاجه ارجع ادوقها بالطحينه. بصراحة الجبنة كميتها حلوة، طعمها برضه عاملة ايه شغل كده جامد مع اللحمة. يعني نبدأ كده بآخر واحد بقى اللي هو حواوشي سجق ولحمة، ده سعره 40 جنيه، بس معلش أحط كده واحدة بصلة، بحب طعم البصلة مع الحواوشي. تعال ندوق. بصراحة مش شايف اختلاف بينه وبين العادي، أنا حاسس إن كمية السجق لو زادت أكتر هيبقى أحسن، بس هو بصراحة يعني إيه، يعني لو دوقت حتة سجق كده مع اللحمة ميكس حلو. دوم كده برضه بطاطس الباكت ده سعره 10 جنيه. تعالى كده نتكلم بقى على العروض بقى قبل ما الليل يليل، عشان خاطر إيه يعني الموضوع مش تبقى أحسن حاجة. أول حاجة 5 سندوتشات، 3 كفته و2 سجق ب 100 جنيه. ثاني عرض وهو 2 حواوشي و2 كفته و2 سجق و2 كبده وبطاطس حجم عائلي ب 200 جنيه. ثالث عرض بقى وده اللي الصحاب كلها منشنوا لبعض دلوقتي عليه، واحد حواوشي لحمه عليه واحد ثاني هديه. فكله كده منشن بقى لاصحابه، شوف انت اللي هتعزمه على الحواوشي الهديه ولا هو اللي هيعزمك على الحواوشي.